مساء النور، مساء السرور، مساء السعادة عليكم. نتمنوا تكونوا في أفضل صحة وعافية يا ربي. أول حاجة كنشكركم كما العادة على التعاليق ديالكم، وعلى اللايكات ديالكم وعلى الدعم المستمر ديالكم للأم ديالي الله وليا. يخطيكم. شكرا لكم. الفيديو ديال اليوم كما شفتوا كلكم في المينياتور، فيديو خاص بالهالات السوداء، انتفاخات تحت العين وتجاعيد حول العين. جبنا لكم وصفه زوينه بزاف بزاف، وكما العاده الوصفات ديالنا كيجيبوا نتائج وعن تجربه ما كنعطيوكم شي حاجه من فراغ. وصفه زوينه بزاف اللي غتهنيكم من هادشي كله. مكونات بسيطه، ولكن كما كنقولوا دائما المداومه. هي الاساس. نمشيو عند الحاجه بهيه تسلم عليكم ونشوفها شنو جابت لنا معها اليوم. صباح الخير عليكم، شخباركم؟ لاباس عليكم؟ كيف نتوما؟ يا ربي يسعدكم نتوما ووليداتكم ورجالاتكم ان شاء الله، وينجح لكم ربي وليداتكم. انا راه عارفه دابا نتوما في انتظار النجاح الوليدات، الله يسخر لهم، الله ييسر لهم الطريق ان شاء الله، ويحل ان شاء الله الذاكره ديالهم. اللي عنده شي وليدات كاملين جميع المسلمين يا ربي. امين يا رب يا ربي العالمين. كندعي مع الجميع انا. امين. ولهذا اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الوصفه ديال الذره د العين. الذره د العين بالحركات ديال الوجه راه كتكمش لنا، او كتكون عندنا مدبوغه، او كتكون منفوخه، او شي حاجه بحال هكذا. الا غير ما نعستيش مزيان كيصبحوا عينيك ماشيوب هذوك، سبحان الله العظيم. ولهذا جبنا لكم واحد الوصفه هي علاج وفي نفس الوقت راحه لقلب العين، كترتاح قلب العين. حيت في الاخر غنوريكم شنو غديروا ان شاء الله بحول الله. قبل ما نمشيو للمكونات ديال هذه الوصفه، شفت الناس بزاف خلاو لي في التعاليق باش تحكي لهم على القصه ديالك ديال الخياطه، وبلا كنتي خياطه وهذا الشيء كله. كنزيدو ناكدوا عليهم دابا اللي بغى يسمع القصه من عند ماما من الالف حتى الياء، كيفاش بدات من الصغر ديالها. كيفاش بدات نقول لكم واحد الطريفه، باش كانت تقطع لمها الطلامط وتخيطهم وتتاكل عليهم قتلات العصا ونعاود نرجع لفعيلي عاود ترجع لفعيلها. وكيفاش كبرات وكيفاش بدات من الدار وكيفاش بدات من حانوت لحانوت وكيفاش دارت وكيف معارض شريت وكيفاش حانوت. شرات الحانوت. غنعاود لكم التفاصيل، ولكن خليونا في التعليق بالحق اللي بغى يسمع هذه القصه. أي. غادي نديروها له ان شاء الله تشوفوها معنا. هذه خصها تكون نهارها بوحديتها، لان خصني نعاود لكم داكشي بالتفصيل درجه فوق درجه. المهم باش ما نزيدوش نطولوا عليكم، اللي مازال ما دار اللايك يدير لنا اللايك، واللي باقي ما اشترك في القناه يشترك في القناه. لا بهيه لا المهمه. الحبيبه ديالي. شنو جبتي لنا اليوم؟ الغاليه. يخليك ليلي ويخلي اللي عنده شي ام واب الله يخليهم له ويطول له في العمر يا ربي. ودعوا لي مع ماما كما العاده، كما كتدعوا معها دائما. قد ما يبغي الله. بالصحيحه. قد ما يبغي الله الصحه والعافيه والسلامه. بالصحيحه. وانا قد ما يبغي الله انا نقدر غدا نصبح مجبده حداك. هذا حكم الله فينا كاملين. هذا ما كان. كنتمناو الصحيحه وطول العمر. شنو جبتي لنا معاك؟ اللي غنبداو به هو جبت قول نص خياره، غير نص خياره عملت. حكيتها وخديت الماء ديالها. انا درتو ابار الماء ديالها مثلا ابار. من بعد غنشرحوا لكم الاخر، حيت هذه اخر ما غادي نعطيوكم لراحه العينين، لراحه ديال العينين، ديال الذره ديال العين وقلب العين طبعا، لانك ترتاحها كتغمضها بديك المسائل اللي غنديروا لها. انتم غادي تشوفوا، بقاو معنا حتى الاخر باش تشوفوا الاخر كيف غترتاحوا عينيكم. هذا ما كان. بسم الله. يلا ماما نبداو نخلطوا دابا غنبداو ان شاء الله، غنبداو نخلطوا. عندنا هنايا البيض ديال البيض. هذا راه هو غني على التعريف. البيض ديال البيض، تغذيه، ترطيب، التجاعيد رقيقه كيف ما كانت. وهذا الماسك ديروه في العين، في حوالين العين كله، من الفوق ومن تحت. عندنا هنا معلقه ديال القهوه صغيره، هادشي كله هي صغيره ماشي كبير. ها هي. عندنا هنايا دانون، ها هو دانون السوس طبعا. دانون السوس ضروري.
الوصفات كاملين تيكونوا ضروري غنخلطوا نفس. داكشي كيتخلط راه كيبغيو داكشي. دابا غادي نخلطوا هاد نخلط المكونات. هاد المكونات مزيان هكذا باش يتخلطوا لي، باش الا زدت عليهم شي حاجه اخرى عاود حتى هي تخلط مزيان باش كلشي يطلق لنا المفعول ديالو. حنا غرضنا اي حاجه عملنا هنا تكون كتطلق لنا المفعول ديالها. اللي عندنا الشيه، هاد الشيه كناخذوا معلقه كبيره وكنديروها في شي كاسرونه مع نص كويس ديال الماء ونخليوها تغلي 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 حتى كتطلق اللب ديالها. وكنصفيوها ناخذوا غير اللب ديالها هو هذا. كناخذوا اللب ديالها كنزيدوه على ديك المواد اللي درنا الاولى. ها هما هذا. من بعد كناخذوا معلقه ديال مايزينا الناشا. ها هي معلقه صغيره حتى هي. ونخلطوا عاود مزيان. وكنخلطوا مزيان. ماما دابا من بعد ما خلطنا هادشي كامل، نعم من بعد ما خلطناه باش نحيدو منه المعلقه ونغطيوه ونخليوه واحد 10 ديال الدقائق. كيزيد يعقد وكيزيد يتقال هو لان فيه النشا. ما بغيناش نقيسوه حتى بحاجه بوحديتو يعقد. ويطلق داكشي اللي المواد اللي حنا مخلطين فيه كاملين. غادي نديروه تحت عينينا. من بعد غادي ديروه على الذره ديال العين وخليوه حتى ينشف شويه واحد 10 دقائق وعاوتاني طليوه مره ثانيه وخطليوه حتى 3 المرات راه مزيان. فوق وحده فوق وحده فوق وحده وخليوه لمده 4 ساعات. 4 ساعات 4 تقريبا ساعات او 3 ساعات هي مزيانه كافيه. ومن الاحسن تكونوا مرتاحين، ما تكونوا لا كتهضروا ولا كتضحكوا ولا تكونوا مرتاحين باش تخليو ديك عندنا هنايا فراجيل بزاف هذا تحت العين تخليها تشرب على خاطرها الذره د العين. ومن بعد ماما من بعد ان شاء الله بحول الله غادي تغسلوه. ومن بعد غادي تغسلوه غادي نوريكم شنو غديروا بمور الغسل. وغادي تنشفوه وجهكم شي دريره او فويطه تكون رطيبه ماشي حرشه وتنشفوه غير هكذا ماشي بديك المسيح هكذا غير نشفوه غير الماء. ومن بعد كناخذوا دابا ماما المرحله الاخيره شنو غنديروا فيها؟ المرحله الاخيره من بعد ما غسلنا وجهنا ونشفناه غادي ناخذوا هاد القطينات هادو وغنديروهم فوق عينينا. هادو راه قبل ما درناهم فوق عينينا صوبناهم هما الاولى قبل ما نوجدو صوبناهم وحشيناهم في الثلاجه. ملي سالينا وغسلنا وجهنا ونشفنا وجهنا كنجيبوا ديك القطينات اللي عامرين بالماء ديال الخيار. ها هما شوفوهم هادو وكنتمدوا على ظهرنا ونلصقوهم فوق عينينا نغمضوا عويناتنا ونحطوهم لمده 10 ديال الدقائق باش شحال ما بغاو لانه ماشي ما ارتحيتوا نتوما لانه الماء الخيار وانتم عارفين مفيد بزاف عاد الفوائد ديالو. وغادي وماشي غادي يرتاح غير هذيك الحدقه د العينين غادي يرتاح حتى العين من الداخل حتى العين من غادي تاخذ راحتها العين من الداخل. وعنده ترطيب وعنده فيتامينات كثيره مهمه بزاف وهو مفيد للتجاعيد وهو مفيد للتنفيخ وهو مفيد بزاف ديال الحاجات مهم بزاف عاد. هذا هو هانتوما كما كتشوفوا بعد هذا رطفت القطن قسمناه على جوج. هو درناه ديال 2 عوينات. ها هما هادو عوينه الاولى والثانيه. الله يخلي لكم ضوء البصر كاملين ان شاء الله بحول الله والصحه والسلام ان شاء الله بحول الله. من بعد انا قلت لكم كتجلسوا بيه 10 او 15 دقيقه وتكونوا مرتاحين ناعسين على ظهركم باش حتى العينين كيرتاحوا حتى الممود العين كيوقف ويرتاح حتى الذره د العين كترتاح. ومن بعد غادي تغسلوه بمياه فاتره
وتمسحوا وجهكم وديروا الكريمه اللي كديروا دائما ديال تحت العينين ديال اللي تحت عندها شي العينين. كريمه. واللي ما ولا عندهاش تخلي عويناتها يرتاحوا صافي. يمكن يرتاحوا، يمكن ان شاء الله الا بغيتيو نحضروا لكم شي كريمه اللي يمكن لكم ديروها تحت عينيكم ان شاء الله بحول الله. زوينه وتفيدكم ان شاء الله في المستقبل. ان شاء الله بحول الله. المهم كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم. الا عجباتكم خليونا تعليقات زوينه بحالكم وعطيونا اللايكات ديالكم. واللي باقي ما اشترك كنتمنى يشتركوا، بارطاجيو القناه ديالنا كما كنقول لكم راه فيها افاده، فيها افاده، فعطيوها للناس اكثر باش هاد الناس اللي معكم حتى هما يستافدوا. بارطاجيو القناه فيما لقيتي، والناس اللي عزازين عليكم كلهم عطيوهم هاد القناه باش كما كتستافدوا نتوما يستافدوا حتى هما. وحتى حنايا ملي كتشجعونا راه حنا كنتشجعوا على البحث العميق ليكم. هادشي اللي غنقول لكم والله. وكما هذا كما متعودين منا دابا الان وصلنا لنهايه الفيديو. وصفه بسيطه سهله ولكن فوائد ديالها كبيره وكبيره بزاف، لانه كما كتعرفوا عندنا صفر البيض، عندنا الشيا، صفر البيض التجاعيد، الشيا التجاعيد والترطيب، عندنا القهوه مضاده للاكسده، كتبيض وكتوحد اللون ديال البشره سواء البشره او حول العين. عندنا النشا حتى هي مفيده بزاف للتبييض والتفتيح، مفيده بزاف بزاف بزاف، حنا ما كنستغناوش عليها. الفيتامينات والبروتينات اللي كاينين في دانون ايضا مفيدين للبشره. يعني كنجيب لكم وصفات زوينين وساهلين، غير جربوهم وما تعجبوش. بالفيتامينات ولا بغيتي نتائج كبيره بزاف غديروهم 3 المرات في الاسبوع. 3 المرات في الاسبوع هاد الوصفه، وان شاء الله واجي ردوا عليا الخبر وحتى انا غنديرها معكم. وغنقول لهم ان شاء الله ملي غديروا ما غادي يبقى لا ديك النفخ ديك البطاط مدلين وغادي وما يكونوش مستقبلا. ما حد بنادم تيكبر وهما ديك البطابط كيبداو يهبطوا. نتوما غادي تعالجوهم قبل غادي تحاربوا داكشي ما يجيش ان شاء الله بحول الله. ايوا هذا ما كان. شكرا بزاف لكم، شكرا المتابعه ديالكم. واللي وصل لحد هنا يقول لي راني وصلت لحد هنا يخلي لي تعليق لتحت ويقول لي انا وصلت لاخر الفيديو. الله يخليكم باش نعرفكم واش كتتبعونا بالاول والاخير ولا غير البدايه. عندنا ثقه فيهم. هذا ما كان. احنا هاد الناس ديالنا هم عارفين بالله عندهم ثقه فينا وحنايا كذلك. هذا ما كان. شكرا لكم، شكرا المتابعه ديالكم، ومع السلامه. مع السلامه، باي باي.